الو، تفضلي حبيبتي، الله يخليك قلبي. أنا أحبك هواية، ترى شلون شكلك؟ بخير الحمد لله. ليش؟ حبيت أسلم عليك. ليش تسجلين المكالمة؟ ها؟ ليش قاعد تسجلين؟ شنو؟ ليش قاعد تسجلين المكالمة؟ صديقتي أريد أسمعها. ها؟ صديقتي أسمعها. عيب عليك تسجلين هسه. تقبلين ادشر رقمك على البث؟ ها؟ تقبلين ادشر رقمك على البث؟ لان انا حاطه برنامج قاعد يطلع انت قاعد تسجلين. هسه تقبلين انا ارجع رقمك بالبث، اخلي الشباب تدق عليك؟ أنا لا جاي. ليش تسجلين مكالمتي؟ ليش تسجلين؟ ما تستحين؟ قبلين انا اسجل مكالمتك وانشرها هسه؟ بعد لا تخابريني. Okay. طيها حظر. اعرفها حاطه برنامج يطلع تم تسجيل المكالمه، لو يأشر عندي يقوم.